دارت واحد الخلعه، واحد الخلعه، ضرب الزلزال عندنا هنا في فاس، قال لك ضرب في المغرب كامل. ناري عرفتو راه تريه الصالون كتمشي وتجي، قسما بالله. خرجنا هزيتي غالي وانا وهشام وهبطنا كنجري، عرفتو وحق الله الا ركابي عليا شنو وقف لقيتو. واش دابا طلعت كنجري نهبط التليفونات، نجلسوا لتحت في الزنقة نشوفوا شنو غادي يوقع. الله يحضر السلامه، الله يكتب علينا الخير وصافي. ناري واحد الخلعه، واحد الخلعه، واحد الخلعه، الله يكتب علينا الخير يا ربي، يا ربي الله يلطف يا ربي، يا ربي تلطف بينا يا ربي. عرفتو في الزنقة كلشي الحومه كلشي خرج، كلشي خرج. وتا اختي عيطات لي، ساكنة شوية بعيدة عليا، وسميتو قالت لي واش حسيتي بالزلزال؟ صونات عليا حماتي بعيده، انا في فاس وهي في جهه شنو سميتها، في جهة الخميسات. قال لك ضرب في المغرب كله، كلشي يحس به. الله يحضر السلامة وصافي، وحق الله العظيم. المهم انا غنمشي نهبط دابا نجلس لتحت في الزنقة حتى نشوفوا شنو غيكون وعاد نطلع في حالي. البنات بغيت نقول لكم غير فاش وقع الزلزال راني déjà كنت كنصور واحد الفيديو باش نشاركو معاكم واحد الروتين. المهم غادي نشارك معاكم النهار كيفاش داز، وعاد نرجعو نعاود لكم كيفاش تحسينا حنايا بالزلزال وكيفاش وقع. صباح الخير عليكم البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى ان هاد la vidéo يلقاكم في احسن الاحوال وتكونوا كلكم بخير وعلى خير. المهم في هاد la vidéo غتشوفوني لابسه الجليليبه ديالي، غنمشي ان شاء الله نتغدى عند مالين الدار، عيطينا ان شاء الله نتغداو معاهم كسكسو. اليوم الجمعه، جمعه مباركة علينا وعليكم باش ما كتمناو ان شاء الله. المهم هانتوما معايا تشوفوا ان شاء الله كيفاش غادي ندوز النهار، ومرحبا بكم ونهاركم مبروك. يلا دخلنا دابا باش نتغداو، هانتوما معانا مرحبا بكم. ماما لا يعطيك الصحة ماما. ديري لي سماح شوية البطاطا شوية البصل وخيزو، يعطيك الصحة. صافي. المهم رجعت لكم البنات من بعد ما جيت من الدار. خرجت صراحة بكري شوية، مشيت تقديت شي اغراض كانوا خاصيني باش نبدا نوجد واحد الحاجة ان شاء الله نشاركها معاكم. ايوا صافي خرجت انا واختي بكري، دزنا تقضينا وجيت في حالي للدار. دابا غادي يلاه درت اتاي طيب باش نجلس نشرب شوية كويس د اتاي ونوجد شي حاجة خفيفة هكا للعشاء وصافي، وهانتوما معايا. المهم في العشية ما درنا صراحة حتى حاجة، ما صورت والو مور الغدا، حيت جلسنا غير كنتهاودو شوية ونعسنا هكا، تكينا نعسنا الدراري وتكينا شوية وصافي، نضنا خرجنا انا واختي تغدينا وصافي. وهانتوما معايا تكملوا معايا النهار ومرحبا بكم. زعما غنخلي بلاتي نصب العشاء. الساعة بان لي مشى الحال، شفت شحال في الساعة بان لي مشى الحال، غنزرب عليها دغيا دغيا. البنات بغيت نختصر لكم هنايا الفيديو حيت كنت نصورو بالتفصيل، حيت ما بقاش دابا الهدف من الفيديو هو انني نشارك معكم الروتين. بغيت نزرب هاد اللقطات هادو باش نشارك معكم داك اللحظة اللي فاش وقع الزلزال وداك الشيء، الله يلطف بينا يا ربي. المهم هانتوما مع الفيديو. هاي. ناري، شوفوا، مشيت كنجمع الزبل، تخسر ناري. المهم بنات، كنت بغيت نشارك معكم هذا ال produit هذا خل ديال التنظيف، كنت خديته من بيم فاش خرجت في العشيه، عرفتو زوين، كيعاودوا عليه. ها مازال انا الصراحة لا ما جربتوش. صافي، ودزت عمرت la machine باش ندور شي حوايج، ماشي حوايج صراحه، دورت les izars وشي فويطات. صافي، وهنايا غادي مباشرة مور ما غادي ندور la machine غادي نمشي نخوي الماء في الارض هكا في الكوزينة باش نسيقها. والله الا عرفتو خليت الارض فازكه هكذاك ومشيت. المهم مشيت باش نطرف الغالي. صافي، وانا نسمع راجلي كيقول لي راه الزلزال ضرب، راه الزلزال ضرب. صافي، خرجت خليت الارض هكاك فازكه وكلشي حالته حال. انا جايه. واحد الخلعه، واحد الخلعه، ضرب الزلزال عندنا هنا في فاس. قال لك ضرب في المغرب كامل. ناري، عرفتو راه تريه الصالون كتمشي وتجي، قسما بالله. خرجنا، هزيتي غالي وانا وهشام وهبطنا كنجري. وقفتو وحق الله الا ركابي عليا شنو وقف، لقيتو دابا. طلعت كنجري، نهبط التليفونات، نجلسوا لتحت في الزنقات نشوفوا شنو غادي يوقع. الله يحضر السلامه، الله يكتب علينا الخير وصافي. ناري، واحد الخلعه، واحد الخلعه، واحد الخلعه. الله يكتب علينا الخير يا ربي، يا ربي. الله يلطف يا ربي، يا ربي تلطف بينا يا ربي. عرفتو في الزنقة كلشي، الحومه كلشي خرج، كلشي خرج. وتا اختي عيطات لي، ساكنة شوية بعيدة عليا، وسميتو قالت لي واش حسيتي بالزلزال؟ صونات عليا حماتي بعيده، انا فات وهي في جهه شنو سميتها، في جهة الخميسات. قال لك ضرب في المغرب كله، كلشي يحس به. الله يحضر السلامة وصافي، وحق الله العاطي. المهم انا غنمشي نهبط دابا نجلس لتحت في الزنقات نشوفوا شنو غيكون وعاد نطلع في حالي. بنات، من بعد ما دازت ليلة البارح واحد الخلعة الصراحه، الله يكون في عوان الناس اللي كانوا في قراب الزلزال. باقي حنا راه فاس راه ما ضربش عندنا مجهد بزاف الصراحه، غير الخلعة ديالو اللي بقات فينا بزاف كاع، اثرات علينا. عرفتو والله الا ما نعسناش، كتنعسي شي نعاس ديال ما انت ناعسه ما انت فايقه. المهم الحمد لله على لطف الله، والله يرحم الناس اللي ماتوا مساكن ويصبر عائلاتهم. وحق الله العظيم الا زعما واحد الحاله، الله يلطف بينا وصافي. قسما بالله بنادم يراجع نفسه ويراجع حياته وعلاقته مع الله. والله القسم زعما هاد المسائل بحال هادو كيجعلوك تفكر في بزاف ديال الحوايج. الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. انا البارح الصراحة الله ما حسيتش به نهائيا، كنت كنطرف الغالي حاشاكم. صافي، خرجت مسكين هكاك بلا les couches. كنسمع راجلي كيقول لي ساره، ساره، جري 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 جري. كنقول له شنو كاين، شنو كاين؟ صحابني انا يلاه يحفظ العافيه، شاف العافية شبطات في الكوزينة ولا عند شي حد في الجيران ولا ما عرفت. هو كان كيصلي وكيقول لي جري جري جري. فاش المهم خرجت هزيت غالي هكاك، ما لبست له ما حتى حاجه، لبسيت تيشيرت من الفوق. كيقول لي هو غير جري غير جري. كنقول له غير قول لي شنو كاين. كيقول لي غير جري غير. المهم عرفتي باب الدار غير ديناها وهبطنا كنجراو، ما هزينا لا تليفونات لا حتى حاجه. صافي، هبطنا للزنقه، هو حتى هبط لتحت هو يقول لي راه الزلزال ضرب، راه التريه الصالون كنت كنشوفها غطيح. عرفتو هكا قال لي يعني الصراحة الله ما شفت، كتمشي وتجي كتمشي وتجي، وبدا كيسمع موراه التريه كدير تك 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 تك. صافي، عرف راه الزلزال. صافي، هي هذيك. عرفتو فاش قال لي الزلزال ضرب وراه تريه الصالون شفتها كتمشي وتجي غطيح، وهذا قسما بالله الا الركابي باش نزيد ما لقيتهمش. حق الله العظيم كنقول له بلاتي راني ركابيه صافي فشلو، صافي راني ما قداش نتمشى. صافي، زدنا خدينا الغالي couche من الحانوت درتها له مسكين باش على البرد. صافي، وبقينا جالسين لتحت في الزنقه. جيت قلت له بلاتي نطلع نهبط بعدا التليفونات، يقدر بحال حيت عرفت يقدروا يصونيو عليا مالين الدار، هو عاوتاني يصوني عليه خالتي ولا خوتو، ولا حتى هو عاود يصوني على خوتو، راه عنده خوه في اكادير وعنده خوه في مراكش، يعني راه بطبيعة الحال غيتهول عليهم. حنا ما ديك الساعة فاش ما هبطناش التليفونات. ما عرفناش بلي راه ضرب مجهد في جهة مراكش وهذا. حنا عرفنا بلي الزلزال ضرب وصل لفاس وصافي، بحال حنا صحابنا ضربيه في فاس هكا والنواحي. صافي طلعت لقيت فعلا لقيت خوتو كيصوني وساكن، وانايا صونات عليا اختي وبابا وصافي. والحمد لله كنطمنوهم، كنقول راه كلشي بخير الحمد لله، ما ضربش مجهد هذاك لدرجة انه تخاف زعما امتى انه الله يحفظ تحت الدار ولا شي حاجه. شفنا داك، بقينا متبعين في الليل الاخبار ديال الناس مساكن اللي جات فيهم الدقه. الله يكون في عوانهم، الله يجعلهم ان شاء الله ربي من الشهداء ويجعل مثواهم الجنة ويصبر عائلاتهم مساكن. قسما بالله زعما لا حول ولا قوة الا بالله. شي حاجة كتجي من عند الله ما عندك ما دير، اللي كتجي من عند الله كيقول لك مرحبا بها. حنا العبد ديالو وحنا ضعاف تحت الله، الله يلطف بينا وصافي وحق الله العظيم. المهم حنايا بقينا لتحت في الزنقه، طلعت هبطت التليفونات شويه، عاوتاني طلعت هبطت باش الغالي ما يلبس وباش غطيتو، كنتحرك البرد في الليل. عاود طلعت هبطت داك les pâtes اللي شفتو معايا كنت كنطيب، عاود جمعتهم في طاسه هبطتهم، تعشينا تما لتحت. ايوا صافي، وشوية دارت ديك 3، قلت لراجلي يلاه نطلعوا في حالنا، راه شوف الناس اللي ضربه عندهم مجهده هما اللي يخافوا على راسهم وعلى الديور لا يطيحوا الله يحفظ وهذا. اما حنا راه quand même راه ضرب عندنا خفيف صراحة الله. واخا كتشوفي الدار هكا كتمشي وتجي وتريا هذا كتلعب هكا كدير تك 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 تك. لا حول ولا قوة الا بالله. قال لي لا يخلينا نباتو هنا في الزنقه، قلت له يلاه، اصلا ربي الا كان كتب لك شي حاجة راه واخا تعيا تهرب فينا تهرب من القضاء الله، من القدر. صافي غادي تطلع وتوكل امرك الله وشهد ونعس. حيت انا صراحة اللي جعلني ما نخافش هي فاش شفت باللي راه ضرب في جهة مراكش بزاف، يعني الناس مراكش واكادير وداك النواحي اللي خصهم يخويو الديور، اما حنا ما عندناش الصراحه، وصلنا داكشي خفيف الحمد لله على كل حال. والله القسم الا زعما الله يكون في عوان داك الناس مساكن اللي حضروا على داك الزلزال ديك الدرجة هذيك، والله زعما الله يكون في عوانهم مساكن وحق الله العظيم. وصافي وغادي نختم الفيديو هنايا حتى ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله بحول الله. واللي توفى له شي حتى هكا في العائلة البركة في راسو، والله يبدل المحبة بالصبر، وان شاء الله نجعلهم ربي من الشهداء يا ربي. يا الله البنات، بسلامه عليكم، تهلاو في راسكم، bye bye.